فقال لي شو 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 شو. واحد مثلا عم بقول له please تعطيني شوكولا مامو، قال لي شو شوكولا شو. لا بيعرفوا يقولوا bonjour ولا good morning ولا شوكولا مامو. يلا عم بيتعلموا يقولوا bonjour صباح الخير، ما بقى تعجبهم. السوريين عندهم كهرباء ببلاش، مي ببلاش، كل شيء ببلاش، شوكولا مامو. وحياة الله بترقعت لهم السما لهم والارض لهم شوكولا شو. فقال لي شو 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 شو. واحد مثلا عم بقول له please تعطيني شوكولا مامو، قال لي شو شوكولا شو. لا بيعرفوا يقولوا bonjour ولا good morning ولا شوكولا مامو. يلا عم بيتعلموا يقولوا bonjour صباح الخير، ما بقى تعجبهم. السوريين عندهم كهرباء ببلاش، مي ببلاش، كل شيء ببلاش، شوكولا مامو. وحياة الله بترقعت لهم السما لهم والارض لهم شوكولا شو.